موسوعة شعر الغناء اليمني في القرن العشرين. الأغنية التي تأتي من الواقع الاجتماعي فتتجمع في قلب الشاعر بتعكس بذلك عملاً إبداعياً ناتجاً عن ضمير ووجدان المجتمع. موسوعة شعر الغناء اليمني في القرن العشرين. المجتمع اللي من خلاله بتعرف كيف بيحب، كيف بيحارب، كيف بيسالم، كيف يعادي ويصادق، كيف يعشق الأرض ويزرعها ويتعامل مع الطبيعة، وكيف يرى الأحداث السياسية. معكم زكريا دهمان. الشاعر أحمد خزان يحيى الخزان من مواليد عام 1932 الشرفين محافظة حجة. غادر قريته الهيجة في الشرفين مع أخيه الأكبر وهو ما زال في العقد الأول من عمره، ثم التحق بالمدرسة العالمية في صنعاء، وبها بدأ بنظم الشعر الفصيح. في العام 1949 غادر الحديدة متوجها إلى جدة، حيث عمل بها مدرسا للغة العربية. بعد ذلك سافر من جدة إلى لبنان ثم إلى مصر، وهناك التحق بجامعة القاهرة كلية الحقوق، وتخرج فيها عام 1958. بعد عودته إلى أرض الوطن من رحلته الدراسية عمل بوزارة الخارجية إلى بعد قيام الثورة، ثم عمل مفتشا عاما للتعليم. أسس الشاعر أحمد خزان يحيى الخزان مدرسة الثورة بتعز، وأصبح مديرا لها. وفي تعز عام 1961 كتب أول محاولاته في الشعر العامي. هاجر الشاعر أحمد خزان يحيى الخزان مرة أخرى إلى جدة، وعمل إداريا وقانونيا بمؤسسة العيسائي للتجارة. وفي العام 1972 عاد إلى صنعاء، وعمل مستشارا للبنك اليمني للإنشاء والتعمير، إلى أن حصل على التقاعد عام 1993. وما فيش أحلى من إنك تسمع الثلاثي الكوكباني والشاعر أحمد خزان يحيى الخزان وهم بيغنوا الأغنية جدا شهيرة تحت اسم طير السعد والهنا. طير السعد والهنا حل اليوم عندنا، هذا الزين قد أتى جانا يخطب بنتنا. طير السعد والهنا حل اليوم عندنا، طير السعد والهنا حل اليوم عندنا، هذا الزين قد أتى جانا يخطب بنتنا، هذا الزين قد أتى جانا يخطب بنتنا. وكان الشاعر أحمد خزان يحيى الخزان هو أول من طلع القمر بشعره التالي: قم يا يمني طالعين القمر راعوا لنا يا جماعة، سار وقت المراعة ما نهاب الخطر إحنا من أهل الشجاعة، سار وقت المراعة كيف رضى القمر هي صالحة للزراعة، يا جمال الزراعة نترك القات والتنباك وشرب المداعة، حن قلبي للزراعة. أنت يا يمن صرت لحنا مع الزمن للحضارة للهوى، أنت ينبوع الفتن. هو شعر منقم، هو شعر منقم، وهو للقلب ملهم، موطني في رحابه كل حبي مجسم، موطني في رحابه كل حبي مجسم. استغربت جدا عندما سمعت أغنية إنشادية بأصوات شبابية في قديم الزمن. كانت الأغنية هذه من أبيات الشاعر أحمد خزان يحيى خزان: خالد أنت يا يمن صرت لحنا مع الزمن، بالحضارات بالهوى أنت ينبوع كل فن، هو شعر منظم وهو للقلب ملهم. سوف أشدو بمجده وبتاريخ سده، فلتكونوا بناته أوفياء بعهده، أوفياء بعهده. أنت
بيجتمع الشاعر أحمد خزان يحيى الخزان مرة ثانية بالثلاث الكوكباني في أغنية جدا جميلة تحت اسم قصتي في هواك. قصتي في هواك قصة طويلة، 1000 يوم، 1000 عام، مليون ليلة، كل عمري وأوقاتي الجميلة، سر ثورة غرام، مجنون شاعر. قصتي في هواك قصة طويلة، 1000 يوم 1000 عام مليون ليلة، كل عمري وأوقاتي الجميلة، سر ثورة غرام مجنون شاعر. كل عمري وأوقاتي الجميلة، سر ثورة غرام مجنون شاعر. موسوعة شعر الغناء اليمني في القرن العشرين. الأغنية التي تأتي من الواقع الاجتماعي فتتجمع في قلب الشاعر بتعكس بذلك عملاً إبداعياً ناتجاً عن ضمير ووجدان المجتمع. موسوعة شعر الغناء اليمني في القرن العشرين. المجتمع اللي من خلاله بتعرف كيف بيحب، كيف بيحارب، كيف بيسالم، كيف يعادي ويصادق، كيف يعشق الأرض ويزرعها ويتعامل مع الطبيعة، وكيف يرى الأحداث السياسية. معكم زكريا دهمان.